ضربت normal وش حسينا بها. الشعب على بالي باللي الشعب كاع حس لها وضربت في النواحي تاعنا هنا تاع سيدي غيراس. بالك ما نقول لك بالك واحد 200 متر ولا 300 من اللور غادي ما بين قورايه ما بين سيدي غيراس وحجره النص. ما كان والو. ما كان والو ان شاء الله، ما كان والو، ما كانش لا على البشر ولا كاش حاجة تاع خسارة ولا ما كان والو. الحمد لله ما كان والو. الزلزال هذه حسينا بها، ضربه جات صحيحه على كل حال، بصح على كل حال ما شفناش اللي اشتكى ولا نضر. الحمد لله يا ربي. كي ضربت دروك ما شفناش على كل حال، مازال ما شفناش منا وهاك بالك كاش ما يبان، بصح دروك ما كاش. الحمد لله يا ربي. لا لا الحمد لله يا ربي، يعني ما كان والو. وهذه حاجة ربي على كل حال، حاجة ربي يا اخي الحمد لله بها.